حياكم الله في مركز زد باور. مرسيدس جي ال اي 500 2015. طبعا السيارة مشكلتها اهتزاز في الماكينة، مسفير ورجة. بفحص الكمبيوتر اعطانا مسفير على رقم 5. طبعا رقم 5 في هذه الجهة هنا اول واحد. حنبدأ بتشيك على البوجي والكويل والبخاخ وضغط البستم، وعلى أساسه يتم حل المشكلة بالترتيب. حنبدأ معهم واحدة واحدة من الاستهلاكيات إلى الأمور الميكانيكية. طبعا هي قسمين، في أشياء استهلاكية وفي أشياء لازم تبدأ بعد فترة، وفي أشياء في قسم ميكانيكي. فلازم نحدد أول شيء ونبدأ بالاستهلاكيات أو الأشياء البسيطة، وعلى أساسه بإذن الله نحل المشكلة. هذه نزلنا الماكينة، حنفك الراس ونشيك على رقم 5. طبعا تم نقل البخاخ والكويل والبوجي إلى رقم آخر ونفس النتيجة، ومثل ما شفنا ضغط الماكينة كان نازل في سلندر رقم 5. الراس بعد ما فكيناه شايفين كيف تهريب واضح، فهذا تهريب في البلف، هذا سبب ضعف البستم رقم 5. طبعا باقي السلندرات تقريبا او البلوف جيدة، لكن احنا راح ناخذ الراس كامل ونشيك على نعيد تشيك البلوف الباقية السليمة، ونضبط البلوف اللي فيها اشكالية. تفضل. والله يا شباب هذه الكلمات ما اجت عن عبث، والدليل هذا المسفير في المرسيدس، وهذا رقم 5. طبعا اللي كان فيه ضعف صار زي اخوانه، ما عاد في مسفير. نحن الحمد لله تبعنا كل الخطوات، النتيجة النهائية والحمد لله ماكينة صافية، الأمور طبيعية ولله الحمد، بالتوفيق للجميع.